السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا في وصفات اميه من ناجحه. اقتراح جديد ان شاء الله على القناه. غادي نحضروا من خلاله واحد الشوربه ديال الشعير، وغادي نحضروا قطيبات ديال اللحم بواحد التتبيله اللي رائعه. يجيو معنا فتيين ورطبين، غادي نحضروهم في الفران ان شاء الله. بقاو معايا نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو في المكونات لواحد الكميه ديال اللحم، مهم على حساب الرغبه ديالكم كل واحد وشحال بغى يدير ديال المهم ديال الكميه. ندوزو للتتبيله ان شاء الله اللي حطيت فيها واحد راس معلقه ديال الكمون، تقريبا واحد نص معلقه ديال السكينجبير، راس معلقه ديال البزار، شويه ديال الحار حتى هو راس معلقه الا بغيتو طبعا غير شويه، ثومه غبره يعني ثومه بودره حتى هي راس معلقه، والقزبر مطحون يابس تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال القزبر مطحون يابس. كيعطي واحد النكهه صراحه زوينه بزاف. الا كان متوفر من الاحسن ديروه في المشويات. الا كان عندكم يعني التتبيله ديال المشويات ديروها، الا ما كانش غادي ديروا هاد التتبيله اللي درت انايا، راها حتى هي كتجي زوينه وبنينه. كيف ما شفتوا ضفت عليها واحد المعلقه ديال الزعتر، شويه ديال المليحه، معلقه ديال الخل، ومعلقه ديال الحامض، ولا اللي متوفر. كان الحامض ديروا 2 معالق، كان الخل المهم اللي توفر عندكم. انا كاينين عندي بجوج، درتهم بجوج. غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال لا موطارد، وغادي نضيف شويه ديال الكيتشوب. هادو الا بغيتو ديروهم راهم صراحه الله عندهم واحد الدور يعني في التتبيله ديالنا، كتجي زوينه اختياريين. وضفت كيف ما شفتوا 2 معلقات صغيورين ديال الكيتشوب. وعندي هنايا السكر البني، غادي نضيف منه واحد نص معلقه تقريبا ديال السكر البني. هاد المذاقات صراحه الله، هاد الحموضه مع هاد الحلاوه كتعطينا واحد التتبيله اللي رائعه. هاد المزيج كيعطينا تتبيله رائعه، وكيخلي هاد القطيبات كيجيو معنا فتيين ورطبين، ما يجيوكمش قاصحين نهائيا. كيف ما شفتوا من بعد نخلط هذيك التتبيله ونخلط هذوك يعني نتبل هذوك اللحيمات ديالي، وعاد حتى كنتبلهم مزيان. عاد كنضيف عليهم زيت الزيتون. شفتوني ما ضفتهاش من الاول حتى خلطت مزيان. عاد ضفت واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون صافي، وخليوه يرتاح هنايا. وشفتوني اصلا ما درتش معاه البصله، لان البصله كتبقى معاه واحد المده كيطلق الماء، واللحم راه ما كيجيش فتي نهائيا. الا بغيتوا البصله ديروها غادي ديروها في هذه المرحله هذه، يعني خليو اللحمه ديالكم ترتاح حتى كتشرب ديك التشرميله. عاد فاش تبغيو ديروها في العويدات عاد شلوا واحد البصيله وديروها. ما بغيتوش انا درتو هنا بلا بصله، يعني كفاتني داك الثومه وداك القزبر اللي درت، ما درتش البصله هنايا. ولكن انا قلت لكم امتى خصكم ديروا البصله، ما ديروهاش من الاول. صافي عمرتهم في القطيبات ديالي، وجبت الطاوه اللي غادي ندخلها للفران والشبكه. طبعا غادي نحط هاد القطيبات فوق الشبكه، وغادي نعمر هذيك الطاوه بالماء باش القطيبات ديالي ما يجيونيش ناشفين في الفران. يعني داك البخار اللي كيطلع كيخليهم كيجيو طريين. داكشي علاش غادي نديروا الماء. هنا قطعت انا واحد البصيله هكا دوائر مع مطيشه، دوزتها في ديك البقيه ديال التشرميله اللي بقات ليا صافي وحطيتها. راه حتى هي كتجي زوينه وبنينه صراحه. هانتوما كتشوفوا عمرت انايا. المهم ديروا القياس ديال الماء في هاد الطاوه ديالكم، ماشي تتعمروها بزاف، غير المهم القياس. المهم هاد العمليه زوينه، كتخلي اللحمه ديالنا كتجي طريه صافي. وكندخلهم للفران كيف ما كتشوفوا، ومره كنقلبهم كيتحمروا ليا حتى كيطيبوا على خاطرهم، وكنحطوهم راهم كيجيو رائعين صراحه الله، بلا ما تقلبوا على الشوايه ولا تعذبوا مع راسيتكم. المهم كيجيو غزالين
جربوهم بهذه الطريقه اكيد غادي يعجبوكم. ندوزو ان شاء الله باش غادي نحضروا الشوربه ديال الشعير ديالنا، اللي احتاجيت فيها واحد الكاس ديال يعني البلبوله المتوسطه، يعني غليظه، ماشي هذيك الرقيقه باش نقرصوا فيها، لا هذيك ديك اللي غليظه شويه. الا كانت متوسطه من الاحسن كانت غليظه ديروها. المهم اي نوع، المهم ما تكونش هذيك الرقيقه اللي فيها الدقيق بزاف، هذيك لا. شفتوني درتها في الماء وخليتها حتى نغسلها مزيان وكتطلق ديك النشا ديالها. عاد كنديرها في الكوكوط. جبت انايا الكوكوط هنايا، درت فيها واحد 2 مغرفات ديال زيت الزيتون، واحد البصيله مشلضه، غادي نخليها كتقلى هنا مزيان. وخديت من هذوك الحمات اللي غادي نشوي، خديتهم منهم واحد القطع بعد ما نزلت البصله، وبديت كنقلي هذيك اللحمه حتى هي. وهنا غادي نضيف واحد المغرفه ولا معلقه ديال الطماطم المصبره، مطيشه ديال الحك، وغادي نخلط مزيان وغادي نخلي ديك اللحمه كتقلى ليا. المهم ضروري من تقلى يعني تشحر هذيك المكونات، ديك البصيله وديك اللحم ضروري خصهم يتشحروا لينا. غادي نضيف عليهم واحد 2 مغرفات ديال الصلصه ديال الطماطم، ولا حكوا عليها شي 2 مطيشات هكاك، 3 د المغارف ولا 2 مطيشات محكوكين. وغادي نخلي هاد التشرميله ديالي كتقلى كيف ما كتشوفوا. راه هاد المرحله مهمه في انك تجي معكم الشوربه ديالكم بنينه. زدت ليها واحد شويه الماء وخليتها كتشحر. من بعد غسلت هذيك البلبوله ديالي مزيان وصفيتها، وغادي نحطها حتى هي، وهي بدورها غادي نخليها تشحر، يعني حتى هي خصها تقلى باش كتجي البلبوله عاقده وكتجي زوينه. نضيف ليها واحد شويه ديال الماء ونخليها كتقلى في ديك شويه ديال الماء، ومن بعد عاد نمرق الكوكوط ديالي. انا درتها هنا في الكوكوط فيت في، يعني بسرعه بالزربه. داكشي بغيتو ديروها غير في الكميله ديروها في الكميله. المهم انا كنقفل عليها في الكوكوط واحد 4 ساعه، ها هي واجده. ندوزو نتبلوها ان شاء الله. درت واحد الكميه من الملح، واحد الكميه تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر، شويه ديال السكينجبير ديال البزار عفوا، واحد راس معلقه ديال البزار، وغادي نضيف شويه ديال الكركم، حتى هو راس معلقه ديال الكركم، وغادي نضيف عليهم سكينجبير. المهم شويه شويه ديال التوابل، وكنسموها بديك الزعتر وكتجي رائعه وكتجي غزاله صراحه. ونزيد عليهم شويه ديال الباربيكا ولا التحميره، واحد نص معلقه صغيره. صافي كيف ما شفتوا خليتها كتقلى، يعني تتشربت هذيك التوابل وخدات من ديك البصيله وديك اللحمه. عاد غادي ندير عليها الماء. طبعا الماء اللي كنضيفو للشوربه ديالي كيكون سخون ماشي بارد، يعني ضيجه. انا راه الماء درتو غلا وكنضيفو تقريبا في هذا الكاس ديال التيشه ضفت تقريبا واحد لتر ونصف ديال الماء الا بغيتو بالعبار. وهنا عندي الكرافس، عريشات ديال الكرافس مقطعين، ضفتهم حتى هما، وشويه ديال المعدنوس والقزبر حتى لاخر مرحله عاد ضفتهم. صافي هنا غادي نسد على الكوكوط ديالي كيف ما قلت لكم واحد 4 ساعه، ما تخافوا منها والو. كنسد عليها انا 4 ساعه كتكون واجده برونطا. هي هذه بغيتوها قاصحه يعني تقدروا تخليوها تزيد تشرب الماء، ولكن هي غير كتحط يعني كتشرب راسها التيشه كتولي قاصحه راسها، كتجي رائعه وكتجي غزاله. نتمنى انكم تجربوها. هادو هما القطيبات ديالنا. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.